أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد. الله الصمد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. ملك الناس. إله الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس. الذي يوسوس في صدور الناس. من الجنة والناس. من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. الذين يؤمنون
يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون अजान का वक्त है, अजान हो रही है। जैसे अजान ख़त्म हो जाए तो आखिर में दुआ पढ़ेंगे और दुआ की कबूलियत का वक्त है, फिर इंशाल्लाह नमाज़ किए जाएंगे। मदरसे के अंदर भी नमाज का अहतमाम किया गया है, जगह बनाई गई है, और जिसका वज़ू न हो वो वज़ू ही बना सकते हैं। और मस्जिद के अंदर अभी जैसे ही अजान ख़त्म हो जाए तो नमाज़ खड़ी होगी, बीच में 1-2 मिनट का वक्फ़ा होता है। इंशाल्लाह सब हज़रात नमाज के लिए चले जाएंगे। واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين واجعله لي حجة يا رب واجعله لنا حجة يا رب العالمين واجعله لنا حجة يا رب العالمين दुआ के अंदर इख्तिसार किया गया इसलिए कि नमाज का वक्त है, तो इसलिए अल्लाह तबारक तआला जो कुछ पढ़ा सुने इस पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। इंशाल्लाह नमाज होगी, नमाज के बाद इंशाल्लाह ताला तीसरी विशेष का आगाज़ होगा।